كل البيت، تكونيش فاكره نفسك بقيتي ست هانم ولا ايه؟ والنبي يا ست مطر مش ناقصه تقطيم، انا مش قاعده هنا بكيفي يعني. امال قاعده يا اختي بكيف مين؟ المعلم محرج عليا، لا اخرج ولا اتكلم ولا اشوف حد. شكله كده يا اختي مصفيش من ناحيتي. ولما هو مصفيش من ناحيتك كان اتجوزك ليه؟ ولا كنيش فاكره نفسك يا بنت اتجوزتيه بالعمل اللي عملتيه له؟ وانا شعرفني بقى الله، انا زهقت من القعده والحبسه المهببه دي ومش عارفه اعمل ايه. خلاص هبقى اكلمه يفكها عليكي شويه. لو النبي هيضيقها اكتر من كده، انت عارفه المعلم مخه بيتربس. انا مش عارفه ايه اللي بيحصل لي ده، بس والنبي يا ربي. الدنيا كلها عندها مخ وهو لوحده مخ تاني خالص، وحتى الفلوس اللي طلبتها منه قطعها عليا. لا وايه؟ يقولي اول ما تعوزي حاجه بيطلبيها مني. عمرك شفتي كده؟ يعني نائب الجهل شنع بنت العبيطه. حتى الفيلا اللي حلمت ان انا اعيش فيها اتطردنا منها. شفتي نحس اكتر من كده؟ لا شفت اكتر من كده. ما تتلم بقى يا ياض، انت عايز توضحنا؟ مش قادر يا معلم، مش طايق، مش قادر ابلعها في زوري. شكلنا كان زباله واحنا خارجين مططين راسنا زي اللي شارين عال على راسنا قدام الرجاله. هنحط عيننا في عينيهم ازاي بعد كده يا حاج؟ قول لي يا ديز يا ولد. احنا مش قلنا هنطاطي للريح لحد ما تعدي؟ رقبتنا بقت زي السمسمه من كتر المططيه. خلاص انا زهقت، مش قادر اقبل على نفسي ده بعد كده. براء انا مش عاوز تهور، انا مش عاوز تهور. انا مش ناقص بلوى جديده نقع فيها. المره دي خسارتها مش هتبقى بيت ولا مصلحه، لا خسارتها عمرك وعمري. انا بقى ما يهمنيش، ولا انا حاجه اموت راجل ولا نعيش مره. ولا تقصد مين يا واد بالكلمه دي؟ ما اقصدش يا حاج، من حرقتي بس. اقعد سيبنا حاجه في الحال، انا مخنوق على الاخر يا ابني. حالك ايه؟ ما حالك وحالي واحد يا حمار، افهم. اقعد واسمعني. ماشي يا حاج، سمعني. شوف يا براء، انا عامل كماشه حوالين رقبه خميس. كماشه دي ليها تلات ايدين، الاوليه في ايد المرض، التانيه في ايد بطران، التالته بقى في ايد العمروتي. سلامات يا عمروتي. العمروتي اللي جوز بنته الخميس وحطه في عبه. اه بس بنته بقى لما تعرف ان جوزها خانها هتقلب الدنيا. والعمروتي ذات نفسه لما يعرف ان الخميس بيلعب من ورا ظهره في السوق برضه هيقلب الدنيا. واحده هيلعبها الموت، والتانيه بلاوة فيها بدران، بس هنوصل مع السكه. يعني زي ما بيقولوا فاضل على حلو الدقه. والكماشه تقفش في رقبه خميس ونخلص خالص. فهمت؟ فهمت. حلوة دي يا معلم. يا مزاج الخيرات على سفر المزاج في كل شبر فيك يا مصر. آه يا بلد، عايزة ولد؟ يا فندينا رد علينا، عايزين المفيد. ما هو ده المفيد يا معلم هللة. احنا بنتكلم في السعر يا فندينا. اهو ده عيبنا بقى، ده عيبنا. نسيب الزبد اللي بتدوم ونمسك في الزهرات اللي مش دايمه. يا رجاله يا رجاله، السعر ده حبه فوق وحبه تحت، وحبه فوق حبه فوق حبه حبه تحت، حبه تحت حبه حبه فوق حبه فوق حبه تحت. خلاص كفايه بقى، مش غوره نكمل. بس أنا شايف إن السعر ده غالي علينا أوي يا فندينا. الغالي تمنه فيه يا معلم. دي بضاعة ملهاش أخت، يتيمة، لا في زيها في شرق ولا في غرب ولا حتى في جنوب. ليه؟ ليه؟ عشان كله شمال. خلاص خليك حنين علينا يا فندينا واود. اتعب أنت يا حبيبي زي، وروح جيب البضاعة وخلطها، وباخدها منك بضاعة في السعر بتاعي. أوامرك يا فندينا.
نشتري بالغالي لاجل عيونك. اهو ده كلام المعلمين، الكلام الرزين الموزون. تسلم لي عيونك يا معلم. تسلم يا كبير. توب علينا ربنا. انت ناوية تروحي الشغل برضو يا أبلة؟ خميس ما كلمكيش؟ لا انا قلت اكيد كلمك انت. يا اختي ولا كلمني ولا كلمته. طب يا أبلة المجهود الكتير ده غلط عليكي وعلي في بطنك. انت من اولها كده هتعملي من الحبة قبة. خلينا يا اختي نروح نشوف اكل عيشنا، هو ده اللي بقلنا. انا هروح افتح. لا خليكي، انا كده كده خارجة. روحي. الله يقويك يا اختي. سلام. جاية جاية. مش فاهمة انا متصربة على ايه ده. شفت عفريت قدامك؟ عايز من ايه براء؟ بيقولوا عليا رمانة ان انا قبض الروح. سمعت الحكاية دي عني قبل كده؟ سيبني في حالي بدل ما صوت ولم عليك الدنيا كلها. لا ده انا عايزك تصوتي على قد ما تقدري. انا عايزك تلم العالم كله يا ناس يا عالم. هاتوا لي لهم ايه؟ رقاصة وجاي لها زبون. انا لو حد سألني اقول له كده. خش يا بنت جوه. أثر، عايز ايه يا براء؟ البني آدم لما بيموت بيغسلوه قبل ما يدفنوه، وأنا بقى ناوي أنضفك عشان أنا نفسي تموتي طاهرة. عايزك تحضري كفنك وتفضلي شايلاه عشان هتحتاجي قريب قريب قوي يا رمانة. أنت بتهددني؟ أنا مش بهددك، أنا بس بعرفك قيمتك. لو مسيتش على واحدة مني هتروح في 60 داهية وبستلقى وعدك بقى يا أخويا، وأنت عارف كويس أنا ورايا مين، ورمانة ما بتكدبش. خوفتيني ياما، أنا عارف مين اللي وراكي. أفندينا اللي أنت عاشقاه في الضلمة واللي أنت سلمتيني له، ولا الباشا؟ ما تخافيش، أنا راسي على كل حاجة. الاتنين دول بقى على جزمتي، ويكون في علمك انت كمان بالنسبه لهم حته بت شمال ولا تسوي، لزوم المزاج مش اكتر. واول ما تروح عليك يا مزه خلاص كلبه وراحت. سيبني وروح لحالك. انا هروح لحالي، بس قبل ما اروح لحالي لازم تعرف انك هتستني الموت كل لحظه. ما تخافيش، أنا مش غشيم عشان أموتك دلوقتي، لأ أنا هسيبك كده مش على بعضك. الكهرباء مش عارفة الموت جايلك منين ولا من فين، بس ورحمة الغريبة رمانة.